واحد المجموعة اللي خرجت لينا هذه واحد اليومين بواحد الشعارات المتاجره بالقضية الفلسطينيه. واش نتوما هبلتوا ولا مالكم؟ هذا راه عرس كروي، خليو الناس، خليو الشعب يفرح، خليو عباد الله يديو علينا صوره زوينه. واش نتوما مرضتوا ولا مالكم؟ واش فلسطين لعبت كاس العرب وتاهلت للدور الثاني، البلاد ديالهم كانت مقربله. هنايا في بروكسل عندنا كاع كانوا كيضربوا الشيشة وفرحانين وناشطين، ما مسوقينش لا القضية ولا الرايات. نتوما ما لقيتو ما ديروا غير هزي الرايات وتخرجوها، اللي ما لقى ما يدار يخرج يبدا يغوت. سيروا حشموا على عراضكم، هادشي اللي كديروا فيه راه ما مسلك لا لبلادكم ولا السمعة ديال بلادكم. هما معنا هنايا ما مسوقينش، ما كيعرفوش حتى شنو هي فلسطين، هما اصلا فلسطينيين وما مسوقين حتى شي حاجه، عا السهرات والليالي والشيشه وفرحانين. وانتم يا البؤس. طنجه حنا كنعرفوها مدينة حيوية وفيها الناس مثقفين، فيها الناس واعيين، ولكن داك الاوباش اللي كتحركهم واحد الناس اللي عارفينهم، راه كلشي عارفهم، هذاك المخابرات الايرانية وداك الشيعيين، هذوك الناس راه النهاية ديالكم راه غادا تكون على يد الشعب المغربي. تحياتي للشعب المغربي الحر، تحياتي للناس ديال طنجه اللي حنا عايشين معاهم هنا في بروكسل وكنشوفوهم اش كيعاودوا اش كيقولوا، وتحياتي للناس طنجه من القلب.